في الحانة القديمة. المشرب ليس بعيدا، ما جدوى ذلك؟ المشرب ليس بعيدا، ما جدوى ذلك؟ أنت كما الإسفنجة تمتص الحانات ولا تسكر. المشرب ليس بعيدا، ما جدوى ذلك؟ أنت كما الإسفنجة تمتص الحانات ولا تسكر. يحزنك المتبقي من عمر الليل بكاسات الثميلين، لماذا تركوها؟ هل كانوا عشاقا؟ هل كانوا لوطيين بمحض إرادتهم كلقاءات القمة؟ المشرب ليس بعيدا، ما جدوى ذلك؟ أنت كما الإسفنجة تمتص الحانات ولا تسكر. يحزنك المتبقي من عمر الليل بكاسات الثميلين، لماذا تركوها؟ هل كانوا عشاقا؟ هل كانوا لوطيين بمحض إرادتهم كلقاءات القمة؟ هل كانت بغي ليس لها أحد في هذه الدنيا الرثة؟ لو كنت هنا خبأت بسترتك التاريخية رغبتها، وهمست بدفء في رئتيها الباردتين. أيقتلك البرد؟ أنا يقتلني نصف الدفء ونصف الموقف أكثر. هل كانت بغي ليس لها أحد في هذه الدنيا الرثة؟ لو كنت هنا خبأت بلبادتك التاريخية رغبتها، وهمست بدفء في رئتي الباردتين. أيقتلك البرد؟ أنا يقتلني نصف الدفء ونصف الموقف أكثر. سيدتي، نحن بغايا مثلك، يزني القهر بنا، والدين الكاذب والفكر الكاذب والخبز الكاذب والأسعار، ولون الدم يزور حتى في التأبين رماديا. ولون الدم يزور حتى في التأبين رماديا، ويوافق كل الشعب أو الشعب وليس الحاكم أعور. سيدتي، كيف يكون الإنسان شريفا وجهاز الأمن يمد يديه بكل مكان؟ سيدتي، كيف يكون الإنسان شريفا وجهاز الأمن يمد يديه بكل مكان والقادم أخطر؟ نوضع في العصارة كي يخرج منا النفط. نخبك سيدتي، لم يتلوث منك سوى اللحم الفاني، فالبعض يبيع اليابس والأخضر، ويدافع عن كل قضايا الكون ويهرب من وجه قضيته. سأبول عليه وأسكر. نوضع في العصارة كي يخرج منا النفط. ونخبك لم يتلوث منك سوى اللحم الفاني، فالبعض يبيع اليابس والأخضر، ويدافع عن كل قضايا الكون ويهرب من وجه قضيته.
سأبول عليه وأسكر ثم أبول عليه وأسكر ثم تبولين عليه ونسكر. المسرب غص بجيل لا تعرفه، بلد لا تعرفه، لغة، كركرة، وأمور لا تعرفها. إلا الخمرة بعد الكأس الأولى تهتم بأمرك، تدفئ ساقيك الباردتين، ولا تعرف أين تعرفت عليها منذ زمان. يهدي رأسك بين يديك بشيء يوجع مثل طنين الصمت، يشاركك الصمت كذلك بالهذيان، وتحدق في كل قنان العمر لقد فرغت، والنادل أطفأ ضوء الحانة عدة مرات لتغادر. كم أنت تحب الخمرة واللغة العربية والدنيا، لتوازن بين العشق وبين الرمان. هذه الكأس وأترك حانتك المسحورة يا نادل، لا تغضب، فالعاشق نشوان، املأها حتى تتفايض فوق الخشب البني. كما أدراك لماذا هذه اللوحة للخمر وتلك لصنع النعش وأخرى للإعلان. املأها علنا يا مولاي، فما أخرج من حانتك الكبرى إلا منطفئا سكران. أصغر شيء يسكرني في الخلق فكيف الإنسان. سبحانك كل الأشياء رضيت سوى الذل، وأن يوضع قلبي في قفص في بيت السلطان، وقنعت يكون نصيبي في الدنيا كنصيب الطير، ولكن سبحانك حتى الطير لها أوطان وتعود إليها وأنا ما زلت أطير. فهذا الوطن الممتد من البحر إلى البحر سجون متلاصقة، سجان يمسك سجان.